السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تبقوا بألف صحة وخير ان شاء الله. النهارده هعمل معاكم فيديو سريع كده وبسيط، اوريكم تجربتي في رص الحلل في غسالة الاطباق تورنيدو 12 فرد. قبل ما نبتدي الفيديو بتاعنا، يا ريت لو كنتوا اول مره تشوفوا قناتي يا ريت تشتركوا فيها وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد وتقولوا رايكم فيه ايه. يلا بينا نشوف النهارده رصيت الحلل في الغسالة ازاي. بصوا حبايبي، انا كل المواعين اللي هحطها النهارده في الغساله كلها حلل، وحبيت اوريكم لما نرص مثلا غساله كلها حلل. في كام طبق بس حابه اوريكم لو حطينا حلل في الغساله نحطها بالشكل ازاي. بصوا، واخده من فوق الرف اللي من فوق واخده 4 حلل وبولتين ازاز كده صغيرين، وكمان الجزء الرف اللي من تحت حاطه برضو عليه حلل، وحاطه كمان اطباق، وحاطه طاسات. عايزه اوريكم الرف برضو لسه اللي فوق. بصوا الحله والدهون ومش نظيفه خالص، بصوا ازاي. بس انا هوريكم بعد كمان ما الغساله تخلص النظافه بتاعه المواعين شكلها ازاي. برضو بقول لكم الرف اللي تحت بوريكم كمان فيه، وهوريكم كمان المواعين والاطباق وكل الحلل والطاسات مش نظيفه. وهوريكم انا هشغل كمان على برنامج ايه، وهوريكم برضو بعد ما خلصت الغساله. بصوا الطاسه مليانه دهون والاطباق كمان دهون واكل وكل حاجه. انا طبعا بشيل على قد ما بقدر اللي موجود من الاكل، والباقي بقى يعني كده كده الغساله بتحوشه في الفلتر بتاعها. بس كده انا ابتدي بقى هشغلها على برنامج الايكو. بيقعد اكتر من ساعتين، وبيقعد 3 ساعات. وكمان هعمل، انا بحط القرص. الصراحه حابه اقول لكم ان انا بحط القرص مش في المكان بتاعه، انا برميه بصوا في القعر بتاع الغساله. حابه تحطيه في الدرج بتاعه مفيش مشكله، حابه تعملي زي كده براحتك، بس انا بصراحه الاحسن لي كده. علشان انا مره حطيته وطلع بعد كده كان واقع على ظهر حله من الحلل كده، فما استفدتش بيه خالص، واضطريت ان انا اشغل غساله تاني. ممكن كنت ساعتها رصل بالغلط او حاجه زي كده. ولكن انا بقيت ارميه في ارضيه الغساله وبينضف برضو. هشغلها زي ما قلت لكم على برنامج الايكو، بيقعد 3 ساعات كده، يعني حوالي 3 ساعات. وهبتدي برضو اشغل الرفين. ابتدي ادوس على الزرار بتاع الرفوف، وكمان هدوس على التابلت وافعله، يعني حتى لو انا مش هحطه فيه. وبس بعد كده بقى ابتدي بقى اشغلها، ولما تخلص هوريكم نظافة المواعين فيها. بصراحة تحفة جميلة جدا. لما بيبقى عندي مواعين كتير او اطباق وحلل وحاجات كتير جدا، بصراحة بتنجز معايا في الوقت وبتطلعهم لي نضاف جدا جدا ما شاء الله يعني. وحجمها الكبير بيخليني اقدر احط حلل كتير زي ما انا وريتكم كده. بس كده انا حابه بعد ما تخلص بقى هوريكم نظافه المواعين. هوريكم نظافه المواعين في الاخر بقى شكلها عامل ازاي. هي خلصت معايا، هبتدي بقى افتحها. سبتها كده تهدى شويه وفتحتها، وعايزه اوريكم الحله اللي انا وريتها لكم في الاول. بصوا بقى دلوقتي ما شاء الله عليها نطفت خالص، وبصوا بتزيق من كتر النظافه. و... وكمان هوريكم برضو الرف اللي من تحت. بصوا كمان البولات نظيفه ما شاء الله عليها خالص خالص وبتلمع. هوريكم كمان الرف اللي تحت خلى المواعين بصراحة نطفت جدا جدا جدا، وانجزت معايا في الوقت. عندي كان حلل كتير وطاسات واطباق، بصراحة انجزت معايا. حلوة جدا. اللي بيقول عليها يعني مش بتنظف، لا بتنظف، غسالة بتنظف، حلوة جدا جدا جدا. يا رب النهارده يكون الفيديو سهل وخفيف عليكم واستفدتوا منه. واستنوني في كل فيديوهات سهلة وسريعة وبسيطة. وحابة افيدكم باي معلومة عن غسالة فبعمل لكم فيديوهات سريعة. لو في اي سؤال يا ريت تسيبوهولي وانا ان شاء الله ارد عليكم. وشكرا لكم وشكرا لمشاهدتكم للفيديو. مع السلامة.